يا سلام بقى على لونها ولا ريحتها ولا طعمها، اصلي مش متضاف لها اي اضافات، معموله بطريقه سهله وبسيطه في البيت بدون اي مواد حافظه. بصي الصلصه عامله ازاي، حكايه بتتكلم عن نفسها. سامعين التكه؟ تعالوا النهارده هنعمل شويه صلصه طماطم سهله وبسيطه واقتصاديه، وكمان هنقولك ازاي تفرزيها بالنسبه للناس اللي ما عندهاش ديب فريزر او عندها المكان بيبقى زحمه في الفريزر. هنقولك ازاي تفرزيها ما تاخدش منك مساحه ولا مكان. الطماطم دلوقتي سعرها رخيص وهتنفعنا بالنسبه لتفريزات رمضان. كل سنه وانتم طيبين. لايكات وكومنتات حبايب ريست الستات، ويلا بينا نشوف المكونات. معانا هنا 5 كيلو من الطماطم. طبعا عشان ما اطولش عليكم الفيديو انا جبتهم وغسلتهم وحطيتهم، يا دوبك ما حطيتش في قلبهم اي ميه، حطيتهم في الفريزر ليله وبعد كده تاني يوم سلقتهم بالشكل ده. كل اللي انا هعمله هقشر الطماطم بتاعتي. طبعا انا ما سلقتها وسبتها تبرد، بقت القشره سهله تطلع معايا بالشكل ده. ما قعدتهاش في الفريزر كتير، هي يا دوبك ليله جمدت كده ومسكت نفسها، طلعتها ساحت وبعد كده اديتها غلوه اهو بالشكل ده كده. هنقشرها مع بعض، هتاخد شويه وقت في التقشير، لكن بصراحه بتبقى سهله وبسيطه ومفيده جدا عن لما بتعمليها بقشرها، وافضل كمان من ان انت تعمليها وتصفيها في مصفى ضيقه. انا بشوف ان انا اشيل القشره كده افضل لي. اهو هنقشرها بالشكل ده. طبعا الطماطم اليومين دول رخيصه جدا، يا ريت كلنا نجيبها ونعملها، مش هتاخد منك وقت وفي نفس الوقت هتنفعك وقت ما الطماطم او الصلصه تغلى. طبعا احنا عايزين نعملها بطريقه اللي هي ما تاخدش مننا مكان، يبقى عندنا اكبر كميه صلصه موجوده في البيت وفي نفس الوقت مش واخده مننا مكان ولا مساحه. ده اللي دايما ست البيت بتدور عليه. النهارده ان شاء الله معاكم في قناه ريست الستات هنوفرها اهو. شايفين هنقشرها بالشكل ده. بصوا الطماطم اليومين دول تفاح، تتاكل اكل كده. طبعا انا بقشرها وبحطها في مصفى. هقول لكم دلوقتي احنا هنعمل ايه، علشان عايزاها تنزل كل الميه اللي فيها، معرضهاش للنار مده طويله للتسبيكه وكده، عشان الناس اللي معدتها بتوجعها من تسبيك الطماطم او انها تعرضها للحراره كتير. ربنا يشفي مرضانا ومرضى المسلمين جميعا. اهو زي ما انتم شايفين النهارده هنعملها بدون اي اضافات. لو انت بقى حابه تحطي فيها بنجرايه او حاجه، احنا عاملينها باكتر من طريقه، هسيب لكم كل الطرق تحت في صندوق الوصف، سواء تفريزات الصلصه للمحاشي وللخضار او تفريز عصير الطماطم عموما بالبنجر. عندنا اكتر من طريقه على القناه، هسيب لكم الوصفه تحت في صندوق الوصف، اتفرجوا ادخلوا اتفرجوا عليها، اتمنى انها تعجبكم. لو انت حابه تختصري على نفسك الخطوه دي وتضربيها في الخلاط وبعد كده تصفيها، بس تكون في مصفى ضيقه. طريقه الصلصه النهارده محتاجه تكون تتصفى في مصفى ضيقه. انا بصراحه بشوف ان الخطوه دي افضل لي من ان انا اقعد اصفي الكميه دي كلها في مصفى ضيقه، تاخد مني وقت ومجهود. هوريكي خطوه كمان اقول لك ازاي تتخلصي من كل الميه الموجوده عندك في الطماطم بدون ما تعرضيها لاي حراره. خطوه سهله وبسيطه خالص، ان شاء الله تعجبكم. حصري والاول مره على قناه ريست الستات على اليوتيوب. هروح بقى اكمل تقشير بقيه كميه الطماطم وارجع لك على طول. اتمنى كل اللي يدخل يحط لنا لايك ويعمل اشتراك في القناه. طبعا الطماطم اللي كانت على الوش زي ما شفتوا في اول الفيديو كانت جامده شويه، لاني انا سبتها يا دوبك غلت ربع ساعه وقفلت عليها. لكن الطماطم بقى اللي تحت كلها دايبه دوب كده زي ما انت شايفه، هتبقى طريقه ان انت تشيلي القشره اسهل بكتير اهو. شايفه بالطريقه دي عشان ما تستصعبيش الموضوع لما شفتيني في بدايه الفيديو. شايفه بطريقه سهله ازاي كده؟ مش هتاخد مننا 10 دقايق ونكون تخلصنا من كل القشور الموجوده في الطماطم او قشره الطماطم الخارجيه. طبعا القشره دي بتبقى مستفزه وبتضايق جدا. بستغرب الناس اللي بتعمل الاكل بتاعها بقشره طماطم، خصوصا بقى المسلوقه او الجامده. عموما قشره الطماطم كده بتبقى شكلها مش لذيذ او مش مستحب في الخضار بتاعنا او في الاكل بتاعنا، بيبقى شكلها مش حلو. طبعا الطماطم رخيصه بقى، انزلي هاتيلك كميه وفرزيها هتنفعك. مش رمضان بس، الطماطم بصراحه روح البيت ما بنستغناش عنها، بس هي اليومين دول اسعارها هاديه وكده بصراحه، بالذات بالنسبه للستات اللي بتشتغل بتبقى اريح واسهل بكتير. بتجيبي كميه على بعضها في يوم واحد وتتعبي فيها، بس بترتاحي فتره طويله بعد كده من الطماطم او ما بتشيليش همها. الطماطم اللي احنا هنعملها النهارده بقى للمكرونات، احنا كده كده عملنا خلاص طماطم للطبيخ وللمحاشي. الطماطم اللي احنا هنعملها النهارده هتنفع للمكرونات، لصلصه الفته، لاي صوص او صلصه خارجي عن الطبيخ او المحاشي.
انا قلت اجيب لك المقطع ده علشان ما تستصعبيش لما شفتيني في اول الفيديو، ما تستصعبيش الموضوع يعني، او تقولي لا ده هياخد مني وقت ومجهود. انا بصراحه انا شايفه مجهود ان انا اشيل قشره كده افضل بكتير من ان انا اقعد اصفي الطماطم في مصفى ضيقه. وزي ما تحبي، عايزه بقى تضربيها في الخلاط وتصفيها في مصفى ضيقه مفيش مشكله. هروح بقى اصفي بقيه الكميه وارجع لك تاني. وزي ما انتم شايفين كنا عملنا كل كميه الطماطم، تخلصنا من القشره الخارجيه، وتفضل معايا هنا ميه صفرة كده ما بيبقاش ليها بصراحه اي لازمه معانا في الطماطم. هتخلص بقى من الميه دي، وخدت القشور لان بصراحه كان فيها لحم طماطم، خدتها هنا عشان اضربها في الخلاط. هعمل بيها مثلا خضار هعمله النهارده محشي، مش هفرزها. لكن دي انا عايزاها تبقى زي صلصه العلب، تبقى تقيله كده وسميكه، وفي نفس الوقت هقول لكم ازاي تحافظوا عليها حتى لو خارج التلاجة، في خطوات بسيطة جدا، مش هنحتاج لنار كتير ولا خطوات كتير. هتخلص بقى من المية دي وارجع اقولك هنتخلص من المية الزيادة اللي موجودة في الطماطم من غير اي نار ازاي. لايكات وكومنتات حبايب ريست الستات. طبعا هنا اتخلصنا من المية اللي ملهاش اي لازمة، وبعد كده عندي هنا بقى المصفى هحطها هنا علشان هتنزل كمية مية كبيرة صفرة برضو ملهاش اي لازمة زي دي كده. طبعا المية دي اللي احنا بنتخلص منها واحنا بنفرز الصلصة او بنخليها على النار. هبتدي كده بالكبشة، سامعين صوت المية؟ هتخلص كده من كل المية الزيادة. احنا عايزينها صلصة ناعمة بيوريه، احسن من الجاهزة طبعا، احنا عاملينها بطريقتنا في البيت، انضف واضمن. اكيد طبعا المصانع ما بتاخدش كل خطوات الغسيل بتاعتنا والنظافة اللي بتكون موجودة في البيت. بصوا بقى كمية المية اللي نزلت قد ايه، شايفين؟ هتخلص منها برضو وارجع لكم تاني. وطبعا انا هنا ما اتخلصتش من كل كمية المية او السوائل الموجودة في قلب الطماطم، شايفين لسه فيها مية اهي. انا بقى عايزة اتخلص من المية دي، هقول لكم هنعمل ايه حالا. معانا هنا حلة مليانة مية علشان اتقلها، وانزل بيها كده اهو زي ما انتم شايفين، واسيبها كده بقى مدة ساعة، ساعة ونص، لحد ما احس ان كل المية اللي في الطماطم نزلت كلها، وارجع اقولك هنعمل فيها ايه. شايفين؟ مفيش اسهل من كده اهو. حلة مية بقى، حلة عندك فيها طبيخ، اي حلة المهم تكون تقيلة بالشكل ده. هسيبها بقى ساعة وارجع لك تاني علشان اقولك هنكمل بقية خطواتنا ازاي. اتمنى كل اللي يدخل معانا يحط اللايك ويعمل اشتراك في القناة. زي ما انتم شايفين بقى قعدنا يجي ساعة حاطين حلة المية على الطماطم بتاعتنا. بصوا كمية المية الصفراء اللي نزلتها، شايفين الكمية قد ايه؟ طبعا الكمية دي كنا بنقعد نبخرها على البوتاجاز او نغلي في الطماطم كتير عشان تطلع كل المية اللي فيها. دلوقتي بقى هنضرب الطماطم دي في الخلاط ونرجع نقول لكم بقية الخطوات. اتمنى كل اللي معانا يحط اللايك ويعمل اشتراك في القناة. هرجع لكم بعد ما اضرب الطماطم. شايفين بقى الصلصة لونها وجمالها وحلاوتها وسمكها بعد ما ضربناها؟ شايفين ما فيهاش اي سوائل، يمكن نسبة بسيطة جدا، اللي هو لو غليتيها نص ساعة على النار خلاص كده كل السوائل اللي فيها اتبخرت. غير طبعا لو كنا قعدنا نبخر المية دي كلها على النار كانت هتاخد معانا وقت كبير جدا، ساعتين 3 4. شايفين بقى؟ علشان نحط لها مواد تحفظها لو حبيتي تحفظيها بره التلاجة، معانا هنا نص معلقة صغيرة من ملح الليمون. اما بقى السكر والملح دول علشان يعادلوا الحموضة اللي في الطماطم. ضروري لازم نحط، علشان ما يحصل لناش حموضة لازم نحط في الطماطم نحط سكر. فحطيت 3 معالق من السكر، معلقة صغيرة من الملح، ونص معلقة صغيرة من ملح الليمون. ده كده كأنه مادة حافظة للصلصة. شايفين بقى الجمال؟ احطها بقى على النار تغلي. لو انت حابه تحتفظي بيها في برطمانات خارج التلاجة تسيبيها لحد ما ميتها كلها تنشف، وهقولك بعد كده تكملي طريقتها ازاي. اما لو انت هتحطيها في الفريزر يا دوبك بس تديها غلوه بحيث ان هي برضو تكثف باقي الميه اللي فيها، وبعد كده تشيليها في اكياس في الفريزر زي ما انا هعمل. لكن انا هقولك طريقه برضو حفظ البرطمانات علشان ما تبص منك. هروح بقى احطها على النار وارجع تاني بعد ما تستوي معايا. لايكات وكومنتات حبايب ريست الستات. بصوا بقى الصلصة بتاعتنا بعد ما حطيناها كده على نار متوسطة وبعد كده وطيت عليها نشفت منها كل كمية المية اهو.
يا سلام بقى على لونها ولا ريحتها ولا طعمها. اصلي مش متضاف لها اي اضافات، وغير كده معموله بطريقه نظيفه بيتي اقتصاديه سهله وبسيطه. شايفه الجمال؟ للمكرونات للصوصات. تعالوا بقى اوريكم طريقه البرطمانات. انا قلت لكم لو انتوا حابين تحطوها في اكياس قبل حتى ما نغليها مفيش مشكله، هتبقى في اكياس وفي الفريزر هتتشال عادي. لكن انا عايزه اوريكم طريقه البرطمانات وازاي نحتفظ بيها خارج التلاجة للناس اللي ما عندهاش اماكن في الفريزر وهي سخنه كده معانا. تعالوا نعبيها مع بعض. معانا هنا برطمانات مغسوله بميه سخنه ومتعقبه، ومعايا الصلصه هنا وهي سخنه كده هعبيها. بصي الصلصه تقيله ازاي، شايفه الجمال؟ طبعا صلصه طبيعيه، معلقتين منها كبار كده يعملوا لك طبخه حلوه، لان طبعا دي بمعنى اصح خام، صلصه خام. شايفه الجمال؟ في المكرونه بقى بيبقى طعمها رهيب. شوفي البرطمان الصلصه ده افضل الانواع من بره بتشتريه بكام، او حتى اقل الانواع بتجيبيه بكام، هتلاقي ان هي موفره جدا واقتصاديه، غير طبعا النظافه وانها صحيه، معموله بطريقه سهله وبسيطه في البيت بدون اي مواد حافظه. بصي هتعمل لنا بقى كميه قد ايه للمكرونه، للبيتزا، لصلصه الكشري. لو انت حتى البرطمان الواحد من ده هتشتريه ب20 جنيه، وانت عامله 5-6 كيلو طماطم ما كلفكيش ال20 جنيه بتمن برطمان واحد. ده غير طبعا الامان والنظافه وانها معموله بطريقه صحيه بدون ما اعرضها للغليان وقت طويل. هقولك بقى تكه الامان اللي في البرطمانات كمان هنعملها ازاي علشان نحافظ على الصلصه بتاعتنا، مش بعد المجهود ده كله الصلصه تبوظ مننا. هقولك ازاي تحتفظي بيها. هروح بقى افضي بقيه البرطمان ده واغلي ميه سخنه وارجع لك علشان اقولك هنعمل ازاي تكه الامان. اتمنى كل اللي معانا يحط اللايك ويعمل اشتراك في القناه. بعد بقى ما عبينا كل البرطمانات همسحها كده، امسح الاحراف بتاعتها بمنديل يكون نظيف، وبعد كده اغطيها. ما حطيتش اي حاجه عليها. امسح الاحرف بتاعه البرطمان كويس جدا ونغطيها ونتك عليها في القفله. طبعا هنا انا معايا حله وحاطه تحت فوطه مطبخ او اي حته قماشه عندك علشان البرطمانات ما تقعدش تترجرج وتتهز ببعضها وممكن لا قدر الله تتكسر. لكن الفوطه ميزتها انها بتمنع الاحتكاك بين البرطمانات، بتثبت البرطمان في مكانه، وفي نفس الوقت بتمنع الاحتكاك. طبعا احنا هنغليهم في قلب الحله. ليه بقى؟ علشان تديني تكه الامان، وهسمعها لك اللي هي بتاعه الشركات. اهو معانا البرطمانات زي ما انتم شايفين. معانا هنا بقى ميه بتغلي، هنزل بيها كده في الحله واحطهم على النار مده 10 دقايق لحد ما احس ايه بقى. بصوا انا هنا عندي هنا في تكه كده، سامعين التكه دي في كل البرطمانات دي اهو تكه، لحد ما الاقي التكه دي راحت يبقى انا كده البرطمان عمل معايا تكه امان وما بقاش فيه اي هواء يبوظ لي الصلصه من جوه. سامعين التكه دي؟ انا بقى مش عايزه التكه دي تبقى موجوده. اول ما التكه دي تروح يبقى انا كده خلاص البرطمانات معايا اتقفلت كويس. دي علامه من علامات ان خلاص البرطمانات كده او الصلصه اتحفظت حفظ تمام ومظبوط زي بتاع الشركات وافضل. هاخدهم بقى على النار وهوريهم لكم برده هم على النار واوريكم ان التكه دي راحت معانا. اتمنى كل اللي معانا يحط اللايك ويعمل اشتراك في القناه. يلا بينا على البوتاجاز، لايكات وكومنتات حبايب ريست الستات. وهنا بقى بعد 10 دقايق ما فتحنا عليهم النار، طبعا انا كنت مغطياهم كده بالشكل ده، سبتهم 10 دقايق. تعالوا بقى بصوا الغطا معايا بقى عامل ازاي، مفيش تكه كده. انا خلاص عملت تكه الامان، عقمت برطماناتي تاني، قفلت على الصلصه كده مفيش اي هوا داخل لها، بمعنى اصح كاني حفظتها، عملت لها عمليه حفظ كده. ابقى مطمنه على الصلصه مهما اسيبها بره، ان شاء الله تسيبها سنه ولا هتبوظ ولا هتعفن. هنسيبها بقى تبرد وبعد كده بقى نحتفظ بيها وخارج التلاجة عادي خالص زي البرطمانات اللي بتشتريها من بره، بل طبعا افيد واحلى. برطمان طبعا سخن، شايفه بقى حركه الفوطه
ما بتخليش البرطمانات تترجرج مع بعضها، تخاف انها تتكسر او بتعمل صوت كده مزعج شويه او مرعب شويه، بتبقي خايفه على البرطمانات. الفوطه بتثبت لي البرطمانات مكانها. فالفكره دي عجبتني جدا، اتمنى تجربوها. هروح اسيب البرطمانات تهدى تبرد خالص في قلب الحله وفي قلب الميه عادي. هسيبها تبرد وبعد كده ارجع اوريكي بقى تكه الامان واحنا بنفتحها، وهقولك ازاي تحتفظي ببرطمان الصلصه بعد ما تفتحيه. علشان في ناس كتير بتفتح برطمان الصلصه يا دوبك تاخد منه معلقه او اتنين وبعد كده تلاقيها بايظه منها او عامله ريم ابيض على الوش. لا، انا هقولك ازاي تحتفظي بيها بعد ما تفتحي برطمان الصلصه. اتمنى تكون الطريقه عجبتكم وتجربوها. هرجع لكم تاني بعد ما البرطمانات تبرد. لايك واشتراك في القناه. شايفين بقى ما شاء الله الصلصه بعد ما بردت؟ شايفين الجمال؟ بصي الصلصه عامله ازاي، حكايه بتتكلم عن نفسها. تعالوا بينا بقى نشوف تكه الامان اللي بنشوفها على طول في كل الصلصات الشركات او كل برطمانات الشركات. بيبقى فيه تكه امان كده علشان نقدر نحتفظ بالمنتج ده خارج التلاجة. هنجرب معاكم تكه الامان في برطمان واحد علشان ما نبوظش كل البرطمانات، وهقول لكم ازاي نحتفظ بيه في التلاجة بعد ما نفتحه. تعالوا بقى نشوف تكة الأمان اللي بتحافظ على الصلصة بتاعتنا خارج التلاجة. تعالوا نجرب في برطمان. بسم الله. سامعين التكة؟ طبعا البرطمان كان جامد مش قادرين، ان احنا نفتحه. بصوا بقى، بصوا الصلصة، بصوا الصلصة عاملة ازاي، تقيلة خام، ريحتها وطعمها بتبقى حلوة قوي خصوصا للمكرونات. شايفين الجمال؟ احلى صلصة. اتمنى تجربوها ان شاء الله هتعجبكم. تعالوا نفتح كمان برطمان. سمعتوا التكة؟ شايفين الجمال؟ شايفين حلاوة الصلصة ولا ريحتها خطيرة؟ صلصة كده فريش، مش مركونة ولا الله اعلم معمولة باي طريقة ولا طريقة نظافتها ولا حفظها. احنا طبعا هنحافظ على الباقي علشان نشيله خارج التلاجة. طيب بالنسبة للناس اللي بتقول انا بعد ما باخد معلقة او معلقتين من الصلصة عندي بتبوظ او بتعمل طبقة كده بيضة او طبقة عفونة في التلاجة رغم ان انا ببقى حاطاها في التلاجة. بصي يا ست الكل، عشان تحتفظي بالصلصة لحد اخر معلقة فيها المفروض بعد ما تاخديها بتقفلي البرطمان كويس وتكفيها كده. كده هيمنع ان اي هواء او اي هواء يدخل، هتمنع اي هواء واي بخار ماء يدخل للصلصه بتاعتك ويعمل طبقه من العفونه. فاحنا عشان نحتفظ بيها بنروح حاطينها بنفس الشكل كده في التلاجة. كل ما ناخد منها نروح بقى فاتحينها عادي، ننزل الصلصه بتاعتنا ونفتح ناخد الصلصه اللي احنا محتاجينها ونقفله برده ونحطه كده بباب التلاجة او في التلاجة عادي. بقيت الصلصه اللي ما اتفتحتش قبل كده نحتفظ بيها خارج التلاجة، مفيش اي مشكله، مش هيحصل لها اي حاجه. اتمنى تكون طريقه الصلصه عجبتكم، اتمنى تجربوها وتخزنوها لرمضان. كل سنه وانتم طيبين. اشوفكم على خير الفيديو الجاي. ما تنسوش تشوفوا كل الفيديوهات اللي سبتها لكم تحت في صندوق الوصف الخاصه بالتخزين والتفريز لشهر رمضان. لايك واشتراك في القناه. اشوفكم على خير الفيديو الجاي. مع السلامه.